المقدم ما بده، ما بده، برجع جبته للسكيت وصل لسه، لسه جايين على الطريق. هسه انت وياه من هون. ابو الزيك معاكم، لا خوف عليكم. ابو الزيك صديق السوق، جبت السكيت؟ طبعا هي واحد هون وفي واحد بده معي بالشنطاي. مين بده يجرب؟ كلنا بدنا نجربه، لازم نصير حريفه 100%. استنى لحظة. بابا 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 بابا. ايه شبك بابا بابا بابا، جايك طول بالك. ولك شبك، مين جاب هذا زفت هون؟ شو يعني وصلوا؟ مين جاب لك اياه هون؟ محسوبك الزفت اللي جابوه. شكله صار سوء تفاهم. يلا يلا نجرب، ايش رايكم؟ يلا خلصونا، يلا مين بده يجرب اول؟ يلا. يلا خلصونا، مين اول واحد بده يبلش؟ مو انا ولا انا عمو ولا انا، بس خلاص انا اول واحد رح ابلش. فرجوا وتعلموا مني شلون بنلعب السكيت. شكله ابوك بده يعمله ابو شريك. والله وطعت مالك قليل يا ابو عباده. اوه ظهري انكسر. يا لطيف. ظهري. عم تضحكوا عم تضحكوا يا حيوان من نخلو، بدل ما تجوا تساعدوني. قوم قوم ساعدوه، قوم ساعدوه، الله لا يوفقك. يلا يلا امشي انت قدامي، امشي انت قدامي وامسكتي. يلا بعرف اتوزن فيها، انا بعرف انا غبي. اكل مالها غبي. عم تضحكوا علي، انا حق علي جبت لكم اياه هون اصلا. تفرجوا اتفرجوا وتعلموا المعلمين شلون بيلعبوا سكيت. انتوا اصلا لازم تاخذوا دورات عندي. طلعوا انتوا ما عليكم غير بس تتوازنوا يمين. اوه اكيد انكسر عصي. لا حريف ما شاء الله كان. فرج على ابوك وتعالى شو بده يساويه، هي شغله توازن بس. تفضل تفضل فرجينا لنشوف. لا والله عمله ابوك، ها عمله. على مهلك على مهلك، ليك اجر ورا اجر، اجر ورا اجر، يلا بلش. لا اجر ولا شيء، انا ما صدقت اوقف هيك منيح، هيك وزيادة. لك ما بصير، لازم تجرب. يلا جرب يلا. امري لله، لا حد يقرب علي طاول، ها لحالي بدي اجرب. على مهلك على مهلك، انتبه قدامك قدامك. اخ ايدي. لا بس كسب شرف المحاولة. لك انا ما عم بعرف بقف عليه. هدول اللي بيلعبوا فيه يخرب بيتهم شلون بيقفوا مثل الشياطين. انا بعرف الشياطين يخرب بيتهم من حالهم، شلون بيلعبوها هيك بسرعة. لحظة اجت على بالي فكرة. تعال لك بزيك، تعال قرب لعندي، تعال على مهلك، تعال على مهلك، على مهلك. انا يا دوب عم بعرف امشي، جايك. تعال لك ليك، فتيل ظهرك لهندي، فتيل ظهرك لهون ووجهك لهنيك. يلا على فكرة انا ماني مطمن لك منوب ها، بس يلا ماشي. وين فتلت ظهري؟ لا تخاف راح اخليك تكرج كرج، تخليك واقف ثابت هيك دفشة بسيطة وكروج. واحد اثنين روح. لا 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 اوف بلت لي قلبي. ولي انكسر لسه. عبيدة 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 خرب بيتكم، رجعتوا جبتوا سكيت؟ بدي العب معكم يلا. لا ايش بدك تاخذ؟ ايش بدك تاخذ؟ شغله بسكويته بتوقع تنكسر، روح من هون. انت ايش بدك؟ هات انا بعرف العب خلاص، انت اعطيني اياه ومالك على وطن بعرف العب معك. بابا لك وين بدك تلعب؟ انا يا دوب بعرف اوقف عليه، ناقصنا توقع تنكسر، روح من هون. لا بعرف بعرف، انتم ما دخلكم، اعطوني واحد بس ما دخلني. خلص لك خلص خلص، يخرب بيت زنك يا زلمة، انا راح اعطيك اياه خلص، وانت هبال تدخل النوم، انا راح افرجيك، والله رح اخليك تفتح فترة طول بالك. ماشي سوق. ولي انكسرت. هي اول واحد وهي الثاني. سوق لشوف، والله خليك تفتح فترة. سوق. واخيرا هاتوا فرجوا علي هلا. ولك ليش حطيته اياه؟ هلا بواحد بينكسر وبلم علينا اهل الحارة وبتجي امك تفضحنا. لا تخاف لا تخاف، نحن ما دخلناه، هو اخذه لحاله، بعدين انت خايف من امي؟ لما تجي امي انا بتصرف، لا تاكل هم، خليه واعي يتكسر. يلا مجودة يلا. يلا يلا على مهلي على مهلي. شو؟ ايدي. قلت لك ما تاخذه، ما بتصدق، تكسر. هاتوا. لا انا بعرف العب، بس بدي حدا يمسك لي ايدي من هون وايدي من هون وبكمل حالي. تعالوا. بتصدق صح، نحن لازم نساعدك. تعال لك بزيك، تعال الحاني لك، الحاني تعال. الله يستر منك ومن اخوك، خرب بيتكم من حالكم. يلا مثل ما قلت لك، هات ايدك انت هون ووقف. يلا يلا بسوق انت من هون. يلا هات ايدك الثانية وهي الثانية. يلا ولك عبادة، فيشو فيشو فيشو. لا تخاف بابا، عندي ولو، وانا حفرجيك هلا. ابو الزيك عند العدة الثالثة بتدفشوا. 1 2 3 فوش. مجودة مجودة ولك مجودة مجودة. قولي اجت امك ولك مجودة. يخرب بيتكم، ايش عملتوا بالولد انتو؟ ابنك جني، ابنك جني يخرب بيته من حاله، شيء الارض وطالع، الا بده يلعب بال skate، قلت له الوقع تنكسر، ما صدق، حتى اخذ وقع وانكسر، حتى اذا بدك سأليه. كذابين امي، هن اللي وقعوني. انا بفرجي لك اياهم، طول بالك عندي، لحظة شوي. ايش هذا اللي لابسه انت؟ اشلحه فرجيني اشوف هدي اجربه انا. هات ولك وين بدك تلعبيه؟ ماشي ماشي، تعالي اقول لك، امسكي خدي والعبي فيه. خدي والعبي فيه، يلا امسكي خدي والعبي فيه، يلا هات. هلا بتشوفوا شو رح افرجيكم اياه انا. شو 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 بدك تعمل؟ فرج ايش رح اعمل لك فيها وتعلم. يلا ام عبيده وقفي وقفي، امسكني يا ابو عبيده، امسكني بتفشكر. ولك خرجي خضري ايمك، ما بتصدق حتى تنقلع عينك. تعي اساعدك، قومي. يلا على مهلك، لا تفشها، امسك ايدي، لا تخافي، رح ادفشك دفشه خفيفة بس ولحالك بتكملي، ماشي؟ لا خفيفة ولا ثقيلة، على مهلك، ما بتحمل انا. Goodbye baby. يمكن تكسرت. عم تضحكوا علي؟ انا بفرجيكم، جايتكم يا كلب انت وياه. جايتك، وين بدك تروح؟ قولي، لحقتني لي. جايتك عبادة. قولي دخلكم يا عم الاسعاف. خالصة دخيكم.